ال bras تاع الظهر، داروا لي ال bras تاع الظهر ولا راني حاب ندير ال bras تاع الظهر، هي تخدير اللي يوتيليزيوه surtout في l'accouchement. Donc جميع مراة راهي حابة تروح تولد عندها toujours هذيك l'option تاع نحمل les contractions، يعني la douleur تاع les contractions، ولا نخير نحي la douleur تاع les contractions ونستعمل la péridurale. هذه je fais recours à la péridurale. وتبقى ولاده طبيعية عادي. ولاده طبيعيه، voilà. Donc هنا كاين برك des fois les femmes كي تقول لك داروا لي ال bras تاع الظهر ولا حبيت ندير ال bras تاع الظهر، ما على بالهمش بلي كاين زوج انت ما تفيقيش. Donc كاين péridurale وكاين rachianesthésie. اللي هما الفرق بيناتهم؟ Voilà، هما ينداروا في نفس الموضع وللزوج نوتيليزيوهم في l'accouchement même par voie basse للزوج، mais الفرق بيناتهم هي يمشي بزاف، mais الفرق بيناتهم c'est surtout que la péridurale نقدر نديرها بزاف على البكري كي بداوني les contractions، parce que à chaque fois نقدر نزيد ما يخلص la dose، mais la rachianesthésie الا درتها حندير une seule dose، donc وقت ما خلصت خلاص، donc ما نقدرش نديرها في ال début. تما فيها risque la deuxième، c'est ça؟ هما الزوج presque c'est la même technique، ندخلوا في نفس البلاصه. لا لا، ال risque قصدي هنا دكتور تاع لو كان يفطن لها اللحم وهي مازال ما كملتش. Justement، donc هنايا ما يديرولهاش justement على بها la rachianesthésie ما يديروهاش في ال début. D'ailleurs même la femme تقول لك puisque كاين زوج معناتها انا نخير، est-ce que نقدر نخير انا بيناتهم؟ هي non، ماشي انت تقدري تخيري، c'est على حساب انت شحال بقالك باش تزيدي، parce que حنا كي نشوفوا عنق الرحم شحال راه مفتوح نقدروا نعرفوا مازالت لك سويعه، مازالوا لك 5 سوايع. وقدره التحمل ثاني تاعها، شحال تقدر تتحمل باش دير l'injection. Oui، هادية pour les deux، mais باش نخيروا هادي ولا هادي لازم نعرفوا شحال بقى لها باش تزيد. Donc الا ما بقى لهاش بزاف، على بالنا بلي ما بقاش بزاف وعنق الرحم مفتوح مليح، هنا نديروا la rachianesthésie. وعلاه؟ Parce que غير نديرها elle agit rapidement. Donc الا هي ما بقالهاش بزاف وتزيد وندير لها péridurale، نديرها من بعد 15 20 minutes باش تبدا. Ah oui، باش تبدا الفعاليه. شوية باش تبدا، voilà، تبدا تبان l'efficacité تاعها. 20 15 حتى ل 20 دقيقة باش تبدا تخدم الفعالية تاعها، ولكن شحال تبقى وهي مخدره لما تندار؟ La péridurale par exemple شحال حبيت حتى تكمل. وعلاه؟ Parce que نديرو la technique نخلو un cathé، tuyau صغيور اللي نخلوه لاصق، donc هاد المرة كل ما تعاود تحس تقول لك اني نحس وقيله خلاص. Ah oui. نروحو نزيدو ال produit، نزيدو ال produit حتى وين خلاص elle accouche. هنايا après une heure ولا 2 heures نحو هذاك ال cathé، tout va bien. Par contre la rachianesthésie الا درنا نديرو la dose اللي تشد ساعة ولا اللي تشد 2 سوايع ومن بعد خلاص. Donc على بها نقدر نديرها في ال début غير يجوني، bon ماشي غير يجوني les contractions، donc je vais parler de ça tout de suite، mais نقدر نديرها في.